عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في برنامجكم قبل الأذان اللي يجيكم يوميا من قناتكم الوطنية، ساعة ولا ساعتين قبل الأذان في الأحياء الشعبية، المارشيات، الحومات، نشوفوا ولادنا وخوتنا وناسنا كيفاش يجوزوا هذيك السوايع. اليوم مش حنكون وحدي، حنكون مع حبابي وناسي زاروني. صراحة نوضهم جاب ربي يكونوا راقدين، بالك ما كاشهم، mais انا دوك نصمت حتى نخرجهم، ان شاء الله بك يكونوا ناضوا. اقعدوا معنا. يا موح يا موح يا موح، والله غير الزم يا كناشط الزم صاحبي، وحشتك. الله يسلمك. مع الخسارة واش راح ندير؟ روحوا البيكور كما فهمنا، روحوا البيكور، نديروا دار بيكور، نزيدو نشوفوا سمير. ما شكيت يا يكون موضوع والله. هيا يا كديره اسمه سمير، والله غير الزم يا هيا روحوا. هاوليك السلام عليكم محمد، السلامة. ما عندك زعما تعود البلاد عسلامة ماشي. لا ما انا ما سامر تاعنا وسامر تاع كندا. كندا رايحين رايحين كندا. قال لك طلوع اليوم، طلوع قال لك بلوزداد. السلام عليكم حمد يا حميمد، كاع تلاقينا اليوم. الحمد لله يا رب، اليوم كاع تلاقينا. كيفاش مع رمضان سامر؟ والله غير نعمه الحمد لله عليك، رانا en live. الحمد لله. ورمضان واش قلنا فيه؟ واش قلنا على رمضان؟ ما شاء الله. لا لا الحمد لله الحمد لله. الله صحة فطور سامر، رمضان مبارك. الله شوفوا شوفوا سامر اسمع، قولوا حنايا وين نروحوا؟ بالوزداد محل القواص، نروحوا منا قواص باهيه. هيا مشينا. واش راكم؟ والله غير الحمد لله، الله خرج يا محل القواص. عطش اليوم، عطش والبنيتات سامر كبروا كبروا. لا ما رقدناش البارح، لطيفة تاع بلوزداد. خانه اليوم بدات تسخن، تلفت لي تلفت لي. صح سامر ما غلبوش رمضان مول في العام اللي فات تاع سكيودي دارها بينا، ماشي حق عليه. كيفاش المرقاد تاع البارح اللي ما رقدناش صار قالوا كان ربحنا. شفت يا اخي، شفت لو كان ساهونا يا خويا. معليش معليش، اليوم نروحوا نجوزوا الوقت تاعنا كيما. واش شهيتوا واش شهيتوا؟ شوفوا اليوم على حسب ال programme، البارح البلوز اليوم يكون تاع marché 12، رجعت 12 12. كم ساعة نستنى فينا حامد او تما حامد صالح تاع الشربات اليوم عطشت عطشت. نجيبوا شربات شابه. ها يا مشينا يا راح. بعد الموسيقى تاع دحمان هادو les manchons les conchons. كلها كلها. هذاك حبيبنا تاع لي ده يخدم حاجة شابه. هاي السنة البارح هادو هما اللي جبناهم البارح في الليل كي كنا هادو هما les خرجنا من الصطاد، هادو هما اللي ضربناهم. هذا البارح شحال الشفا هما لعبوا قبلنا سطيف هادو. 0-0. يحبنا يحبنا يحبنا. والله غير زيد drapeau تاع سيادة حيت الوليد هذا ولا حبنا حبنا. صورت فيه زيد. خويا الله يبارك. صافي جمال عطينا 0-0 CRB راه طاح لعبوا ب 10 10. لا لا الله حنا لعبنا 11 CRB 2-0. لا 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 الله يعيننا. اسمع قول لي كيفاش مع رمضان؟ ça va مع رمضان الغاشي انت والله ما مشي يقلقوك الناس. فرقها واش انت تساعف؟ تساعف واش دير؟ لازم تكبر بالك. صح و les clients كل واحد كيفاش ياك؟ كل واحد وكيفاش لازم تسير على حسب عقليتك. ماشي دير عقليتك دير عقليتك كذا ما تنجحش. صح bien sûr. ما تنجح. ولا حتى كي تولي قهوة الغاشي يجوا يبداو يضحكوا، غير يشربوا قهوة يبداو يضحكوا. جمال واش تقول الناس اللي يشوفوا فينا على رمضان؟ صحة رمضان ان شاء الله يتعاد علينا بخير ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. العقوبة العام الجاي ان شاء الله. ان شاء الله نجوزوا بالصحة والعافية. ورسالة رسالة تبعتها جميع les clients ديالك الزبائن. les clients تاعهم علينا الله يهديك صحة. شوفوك في سهره في سهره وجني وحده bien sûr كالعادة. وانت تاسع فطورك خو سلامه. الله يهديك سلام. يا سامر ما دي والو انت ماشي هنا. لا تاع بلوزداد. بلوزداد هيا خوتي هيا السلام عليكم. شيخ خويا. صح رمضانك. شو نقول له بلي وزات بدا منا. يلا قول هذا بدا صح صح بدا صح رمضان. السلام عليكم، صحة رمضانك، كل عام وانت بخير. هو يحكي قال له دا تشري منا، قال له احكي في بلوزات بلي بلوزات تبدا منا، تبدا من الاقواس تاع. لا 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 لا، ما تخلقش. من اين تقع بلوزداد؟ صح، اول ما صح، اول ما انا حاسبه وما بلوزداد صح. عندك منا. لا لا، هو حب يشري في واحد البلاصة عنده repère يشري فيها ايش قال تاعنا. شوف ام لحقت لحقت السلعه. صح رمضانك يا انا الاولاني اسنا. الله الله، صح فطركم، صح. اللي جابوا ما عندوش مو كبير يا اخي. اسمع، دوكا لازم نلحقوا 4:30 البيل marché 12. حميد وشنا فينا تما حميد. انت تاع رمضان هو اخو. خلوي. خلوي رمضان، les vidéos، تصاور، يحب بيلكم، يموت على بيلكم، كي ضحك على بيلكم هاي بزاف يحب. روحوا لي هايا هايا، très bien. هايل هايل في هذا المال. هايل. السلام عليكم دحمانوس، دحمان هبلوني يا دهبلوني يا اخو. وش رايك دحمان؟ لاباس. يا اخو شربت البنينه في بيلكم عطاش دحمان بنينه بالوزده نتاع الفوقه. بالفوق. واللي طارت الوعره. اللي طارت كاين عند قهوة حبيبنا سيليما تاع الحيط. وسير بالبارح. ماناش ملاح، بصح ça fait plaisir في حاجة يا كي زهاو معانا les supporters الاخرين اللي هم مقنوطين. هذاك هو تاعنا، حنا معليش. والله غير جاو. زهينا les supporters الاخرين. ساندوكم ساندوكم ساندوكم. ساندونا وزهاو معانا، عندهم بزاف، عندهم بزاف مشاكل. كاين deuxième division يطلعوا مولودين مساكن من الدورة تاع خباطو ما دا والو، يا حليل هذوك ماشي problème. اسمع اسمع، ما تقطع حتى واحد، بس دوك نهبط الكاميرا باب لود ويقطعوا فيه. ماشي مشكل خاوتي. خاوتنا، واش تقول لهم؟ واش تقول لهم؟ صحة فطوركم، صحة عيدكم، وان شاء الله في ال retour نربحوا 2-0. ان شاء الله يا رب. نربحوا 2-0. صح فطورك يا اخو، هيا العزيز. صح فطورك. اروح ما شوفوا حمد، هيا نمشي شوفوا حمد. السلام عليكم. نشوفوا حميد. ونشري شوية شربات. وين نروحوا؟ ما شفتها. طلعنا في الدار. لا لا، نحب الخبز انا. الخبز خبز. السلام عليكم، صحة رمضانكم خويا، لاباس ملاح؟ bien الحمد لله. خويا وين يبيعوا الخبز شربة نديروا في؟ السلام عليكم، هاي كلمة ما شاء الله. صح، قولي قولي انت. قلت لي الخبز ليه في ساعة؟ لا، بنزين الفوق. les tartes ماشي تاع الشيكولا. عنده كلش، بريوش تهبل، تاكل درك يا بريوش. قول لي رمضان في بيلكو رمضان. يا خو رمضان كان والله حلاوته كاع في quartier populaire، يكذب عليه ما نكذبوش على رواحنا، ما نكونوش عنصريين. تروح الباب الزوار منا ميته يا خو، عندك حراش بيكون باب الواد، تحبس هنا خويا العزيز صولومبي. صح، كاينه حاجة كاينه حاجة كاينه حاجة. انتقالية صولومبي. لا، نحكي لك على البناء يا خو. اسمع، شو مش انتقالية صولومبي؟ مازال دوك ينوضوا صحاب ال retour تاع الشمه، دوك ينوضوا 6، 6:15 تبدا. ان شاء الله يا خو. تمام، والله غير خلاص المشاكل والناس فاقت، قسما بالله غير الناس تعفس عليه ويقول لك اسمح لي، تعفس عليه يقول لك اسمح، راح يفيتيني يا خو. انا نكبروا خلاص، الناس كبرت، والله غير الناس غير. هذا فهم الدنيا مليح، فهم الدنيا. يا خو. ماهوش غالبه وخلو. بيبي مضريت خو، انا نحكي مع خويا يا خو، خليها. على بالي على بالي. تعفس عليه نقول لك اسمح لي، روح éviter، انت اللي دير وانت اللي طيب. وين نشري؟ وين نشري؟ يا خو بنزينه. وين نشري عليها؟ بنزينة عنده brioche، les tartes، واش تحب؟ انا رايح تما. انت على ال marché. طلعوا البنزينه. انا رايح خو. هيا العزيز، صح فطورك خو، اسمح لنا خو. سلام. صح، شو صار؟ قال لك بنزين ما بنشري عليها انا، هذا اللي قال لك عليه انا ما بنشري عليه. فين نروحوا؟ كيف؟ صح، اللي جبتها البارح ما درنا والو. ايانا. اللهم السلام عليكم. منين هذه؟ 2 مليون. شيخنا واش راك؟ ça va لاباس؟ واش راك؟ لاباس. حميد واش راك؟ شيخنا السلام عليكم، ça va شيخ وانت bien؟ الحمد لله. انا زرتك اليوم في بيلكور. مرحبا بك. قالوا لي les anciens والتاريخ، les vidéos، la nostalgie، الحطه وين تدينا؟ مشينا هيا مشينا، هاتكم على ربي. هيا ça va شيخ، هم معك الاولاد. انا هاو صاحبي هاوليك، هاو تماسكا، هاو تماسكا، ارواح ارواح، هاو هذا هو صاحبي، هذا هو صاحبي. واش راك؟ مرحبا بك. شوف انا نقول لكم حاجة وعلى المباشر، يجيب سلعه شابه، فاكهة شابه، لوز شباب، جوج شباب، ديور شابين، انا شري غير على هذا. الله يعيشك. اقول شوفوا في 312 تلقاوه مصطالي هذا اشروا عليه. مرحبا بك. سلعه شابه، la coiffe. الله يحفظك. رمضان. الله يعيشك. الله يجزيك. ها يا شيخ. الله لاباس. وشيخنا السلام عليكم خويا العزيز، واش راكم شيخنا؟ صحة رمضانكم. هذا les anciens تاع العقيدة. تسمى راني في نجي منا، راني في قلب بيلكور. شنو خويا؟ راني نسقسيو على البنه تاع بيلكور، الحومه تاع بيلكور. والله غير احكي لي على والله غير والو شي مخصني مدوخ كاع. مدوخ. مع رمضان الله تنقصر. معليش جوج كلمات صغيرة بس. رمضان بكري دوكا. ايه واش جاب يا حسرة. وين بقات البنه مركزه؟ وين راهي دوكا؟ عطيني حومه ولا زوج؟ لا عندنا بقى شوية الماء، شوف بدا في العقيبه شوية في العقيبة. العقيبة والماء شربه. انا client تاع هذا، انا client تاع هذا. هكذا. انا نجي نسيري عنده على بالو. هذا هو بقى قلب الحبة. قلب الحبة. هذا هو. وهذا السلعة تاعو كيما الفوق كيما التحت والله. هكذا. كان هو كان خوه نجاه. الله يبارك. هادو هما من قلب الحبة. انا بالي ما عرفتوش. ما عقلتوش بيت. ما يعقلش هذا، ما تخش كاع. شوف واحد يروح يلقى واحد ماشي تاع العقيبه ما يعرفش هذا ما قداش. هي بدات. واش تقول الناس لما يشوفوا فينا تاع بيلكور وكاع الجزائر، واش تقول لهم في رمضان؟ يا خويا نسالوا عليهم صحة رمضانهم، رمضانهم كريم. هاوي هذوك هما الاولين. هما اللي يشوفوا فينا. ايه صح، هذه هي هذه. راكم منورين الله ما غلبكم ناكل. احنا ناكلوا الليبيا، ناكلوا الشربه بالفرشيطه شيخ. نعم. صح فطورك. صح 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 الله خو حميد. والله غير يا حميد غير les vidéos تاعك نشوفهم. شوف كي نحب نشوف حاجة تاع ancien على بيلكور ندخل la page ديالك. عم يسرقوا لك sans pitié، كنت كيدوا لك حاجة زوج. لا لا ماشي ايا دير عفايس. عباك شي صور هذا سمير هو les anciens، هو عنده غير مع les anciens. السلام عليكم، صحة رمضانكم، ça va خاوتنا لاباس؟ الحمد لله. وين راحوا حميد؟ جينا على جالها شيخ والله.